وكل أتوه داخرين. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله. عليك يا أستاذ. الله يا شيخ الله نرد على تجلي على الشيخ الله صنع نفسه حلال والله بدأ نحن قل على الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون. الله يا شيخ الله يا الله. من جاء بالحسنة فله خير منها أهل البيت. من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون.
الله يفتح عليك ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون إنه قدير بما تفعلون وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب
الله. ايوه تكلم ربنا عليك وقال لك الله يساعدك. هو القرآن ربنا الله يساعدك. ومن جاء بالسيئة فكفت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. وأمرت أن أكون من المسلمين. يا خضرة نعم. فتعرف الناس تأذى على ذلك ولا الشيء المعنى مهم عندنا. المعنى
الله أكبر الله يفتح عليك الله يهديك وأمرت أكون من المسلمين. ربنا يخليك تفكر هو أمر جميل جدا. فمن اتبع فإنما يهتدي اللهم اهدنا واهدنا اللهم صل على ومن ضل فقل وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك آيات الكتاب المبين. الله الشيخ كمان الشيخ كمان والنبي عمل الشيخ وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها. الله أكبر الله يفتح عليك الله يفتح وما ربك بغافل عما يعملون الله يفتح عليك يا أستاذ. تلك آيات
كتاب مبين نتلو عليك من نبأ موسى ايوه اشهد السمعان وجعل أهلها شيعا تضطرق طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي إنه كان من المحسنين حقا الله أكبر شوف عليه ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم بما كانوا لكن